अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। जद्दा में मकतबा शनकीती के नाम से एक बहुत बड़ा मकतबा है, साथियों ने रहनुमाई की। आज अल्हम्दुलिल्लाह इसका विज़िट मैं करता हूँ। इमाम बुखारी रहमतुल्लाह की ज़ुअफ़ा सगीर का नज़म। अल्लाह अकबर, माशाअल्लाह। छोटा सा خفيف، الصفحة المؤشر عليه خفيف ولا خفيف ما يقول يا شوف يسجل على اسم واحد. هذا يمشي بس بعد الشباب كله. خلاص بس هو انت صحيح. مو كاملة؟ يبقى ثلاثة ايوه. لأن هو عم ياسر يقول نفس المؤلف ونفس الدردشة كله نفسه. طمن خليه يشوفوا على الطبيعة. أفضل ها؟ الباقي ذاك بدون مقيس الباقي؟ والله صعب. صعب ولا تقدر تدبر لنا في يوم يومين شهر؟ لا صعب. صعب ها؟ وين بحصل وين؟ الدبر كنت أقول لك الدبر. طيب وين بحصل وين بحصل؟ مصر. مصر بيحصلوا؟ مصر يمكن. ها؟ هذه المجموعة كاملة دي كلها؟ كلها أيوه. ايه كلها خطوط كبيرة دي. لا. شوف كم عمر في العمر.